أهلا وسهلا فيكم بالحلقة الأولى من تفكيك. بهالقناة رح نكون عم نفكك أسئلة ومفاهيم خاصة بالمجتمع والاقتصاد. تفكيك. اليوم رح نبلش بتعريف شو هو الاقتصاد وشو هو علم الاقتصاد، ونسأل حالنا إذا فعلا فينا نعتبره علم. بآخر كم ألف سنة مرت على البشرية كتير حضارات مختلفة، ولليوم في تنوع كبير بين البلدان ودخلهم من ناحية أسلوب الحياة والثقافة والدين والقدرات المادية وغيرها. إنما في شي بيجمع كل هالمجتمعات، وهو وجود الموارد والعمل والاستهلاك. الموارد يعني مثلا الموارد الطبيعية مثل المعادن، النفط والماء، أو موارد بشرية مثل قدرة العمل والمعرفة. الموارد كمان تتضمن الآلات يلي بنستخدمها بعملية استخراج هالموارد الطبيعية أو تحويلها. العمل هو مساهمة الإنسان عادة بمساعدة المكانات بتحويل هيدي الموارد لأشياء مفيدة للاستهلاك أو فيها قيمة للمجتمع. ممكن تكون النتيجة سلعة ملموسة مثل هيدا التليفون، أو مثلا شي منشوفه ومنسمعه مثل هيدا الفيديو. تعالوا نرجع للتليفون. بلشت قصته من مواد مثل المعدن والسيليكون والزجاج، أو بالأحرى الرمل، استخرجت من الطبيعة. بعدين تم تصميم قطع تستخدم هالمواد بكاليفورنيا مثلا، وبعدين في عمال بمصانع بالصين حولوا هيدا التصميم لقطع، وغيرهم جمعوا هيدا القطع بمكنة واحدة. لما يوصلنا التليفون بيكون راح مثلا من الصين على أمريكا، ومن هونيك شحنته شركة تجارية على دبي، ومن دبي اجى على بيروت عن طريق شركات تانية. الشركات اللي صنعت دفعت ضرائب أو يمكن حتى استفادت من سياسات دعم من دولة، والتجار دفعوا رسومات مثل الجمارك لنقل البضاعة بين البلدان، والشركة اللي باعته هون دفعت ضريبة للدولة. كل شي حكينا عنه بهالقصة، من استخراج الموارد من الطبيعة للتصميم والتصنيع والتجارة ودور الدولة بكل هالمسار، بشكل شي يلي منسميه الاقتصاد. اقتصاد الصين مثلا مشهور بالصناعة، تعرفوا الله خلق الكون بس كل شي تاني ميد ان تشاينا. واقتصاد امريكا بالمعرفة والبرمجة والتكنولوجيا الحديثة، واقتصاد لبنان بالسياحة والخدمات. الاقتصاد العالمي مشكل من مجموع كل هالاقتصادات والعلاقة بيناتهم. هلأ إذا رجعنا للمعجم العربي منلاقي إنه كلمة اقتصاد جاي من فعل قصد، يعني عدم التبذير بنفس الوقت عدم التقدير. يعني باللغة العربية التركيز هو على مسألة إدارة الموارد واستهلاكها. من هون ننتقل على مفهوم علم الاقتصاد، يلي عادة يعرف على أنه دراسة كيف الموارد المحدودة داخل المجتمع الواحد وبين الدول بيتم توزيعها واستخدامها والاستفادة منها. بمعنى آخر، علم الاقتصاد بيهدف يجاوب على سؤال كبير وأساسي: شو هي أحسن طريقة للاستفادة من الموارد الطبيعية والبشرية؟ وهالسؤال بحد ذاته بيطرح آلاف الأسئلة التانية يلي رح نغوص فيها بفيديوهات قادمة. علم الاقتصاد هو شيء حديث نسبيا، ما كان موجود فعليا كحقل دراسة قبل الثورة الصناعية بأواخر القرن 18. جملة كتير بتهدد بالضجر القريب، بس ببساطة هي الفترة اللي تطورت فيها الصناعات بأوروبا وخصوصا ببريطانيا بسرعة كبيرة. فاتت فيها المكانات على المصانع وتغير تنظيم العمل داخل المصانع، وهالشي سرع عملية الإنتاج وأسس للنظام الرأسمالي، وبالتالي غير مجرى التاريخ. قبل الثورة الصناعية ما كان في علم اقتصاد. ليش؟ في سببين أساسيين حسب يانيس فاروفاكيس. أولاً، ما كان في حاجة لعلم الاقتصاد لأنه توزيع القوة الاقتصادية والموارد كان أسهل تحليله من خلال تحليل القوة السياسية والعسكرية، لأنه هذا الشيء الأساسي اللي كان يحدد مين أخذ الأرض وقد ايه أخذ من المحصول إلى آخره. ثانياً، ما كان ممكن يكون في علم اقتصاد، وهون كمان في سببين أساسيين. أولاً، التجارة ما كانت مثل اليوم أبداً. التجارة العالمية كان حجمها لا يذكر بالنسبة لليوم، وهذا الشيء بيعني أنه المنتجات الموجودة بالسوق المحلي كانت محدودة كتير. أكثر من هيك، التنافس بين المنتجين والتجار كان يعتبر شيء سيء، لازم نمنعه مش نشجعه، خصوصا على المستوى المحلي. ثانياً، عوامل الانتاج مثل الأرض والعمل والمكانات ما كانت سلع بيتم التداول فيها بالسوق مثل اليوم. الأرض كانت شيء بتاخده مش من خلال سوق التبادل العقاري، بل من خلال الاجتياح، وبيع الأرض كان مصدر عار لأي ملاك مش قرار استثماري ذكي. وحتى المكانات قبل الثورة الصناعية ما كانت حاجة أساسية للإنتاج، وأكيد ما كانت سلع يتداول فيها بالسوق مثل اليوم، بل اختراعات محدودة أشبه بالحرف الفنية. وبالنسبة للعمل، بفترة الثورة الصناعية بلشنا ننتقل من الاتكال على العبودية والسخرة وتشارك المحصول، يعني أنت بتشتغل بالأرض وبتعطي جزء للمالك، لنظام العمل المأجور. وبالنظام الجديد يلي كلنا بعدنا عايشين فيه لليوم، منبيع قدرة عملنا لصاحب العمل خلال عدد ساعات معين يوميا، مثلا 9 ساعات باليوم 6 أيام بالأسبوع.
بينما بالعصور السابقة ما كان عنا وقت نبيعه، لأن عملنا محدد كان بموقعنا الاجتماعي كعبيد، يعني بنشتغل قد ما بده المالك، فلاحين بنعطي جزء من المحصول للإقطاعي، أو إقطاعيين يعني بنملك الأراضي وما بنشتغل شيء بس منعيش تمام. قبل الثورة الصناعية ما كان في علم اقتصاد، لأن ببساطة ما كان في اقتصاد بالمعنى اللي بنعرفه اليوم. بس بهالفترة القصيرة نسبيا من تاريخ البشر تغير هالمجال بشكل كتير كبير. بالأول كان تركيز على مسائل مثل كيف تخلق الثروة، كيف تتراكم، كيف تتوزع بالمجتمع، مين بيخلقها ومين بيستفيد منها. مع أنه هالمفكرين القدامى كانوا يختلفوا على الأجوبة، بس المشترك بينهم هو التركيز على البعد الاجتماعي العام وتطور المجتمعات. بس مع الوقت تحول التركيز بالمجال التفكير الاقتصادي لهدف مختلف، وهو محاولة توقع تصرف الفرد أو الشركة بالسوق من خلال عمليات حسابية مبنية على نماذج رياضية. بس هل فعلا الاقتصاد ممكن يكون علم؟ هذا الموضوع شائك. الاقتصاد اللبناني جورج قرم بيقول انه التحول بدراسة الاقتصاد من التحليل الاجتماعي للنماذج الرياضية ترافق مع تأسيس معاهد الاقتصاد ودراسة إدارة الأعمال، كمان مع تأسيس جائزة نوبل للسلام بالاقتصاد. جائزة نوبل كرست النهج يلي بيشجع الدراسات المبنية على نظريات ونماذج تجريدية abstract منفصلة عن الواقع، و57% من الفائزين بجائزة نوبل للاقتصاد حسب قرم شغلهم مبني على هيدا النوع من النماذج والتحليل الرياضي. بعرف أعمل حاجات منتل وغير. الأكيد أنه بسبب هيمنة هيدي النماذج والعمليات الحسابية المعقدة على المجال الاقتصادي صار أصعب على الإنسان العادي مثلنا أنه يقدر يعطي أي رأي بالاقتصاد. في اقتصاديين وخبراء ما عندهم مشكلة بهيدي الحصرية، لأنه بيعتبروا أنه تحليل الواقع كما هو هدف علمي بحت. يعني هن بيميزوا بين توصيف وتحليل الواقع وبين إصدار وصفة معينة لقرار اقتصادي. برأيهم كتب الاقتصاد لازم تتركز على هذا الجزء العلمي والموضوعي، بس بغض النظر بالنسبة لهم مش محبذ إنه الإنسان يلي مش دارس اقتصاد يعطي رأيه بالموضوع. لكن في كتير اقتصاديين غيرهم بيرفضوا تسمية العلم وبيعتبروا إنه تدريس الاقتصاد على إنه علم موضوعي شيء خطير ومنافق. مثلا بيقول فاروفاكس: إذا بدنا نوصف الوضع الاقتصادي بأي بلد نحسب مستوى الأسعار وكيف عم يتغير من سنة لسنة. طب إذا بدنا نحسب كلفة النقل مثلا، هل نحسب تذكرة البوس بالنقل العام يلي بيعتمدوا عليها الفقراء أكتر شي، أو نحسب سعر سيارة المرسيدس يلي بيشتروها الأغنياء أكتر شي؟ طب إذا قررنا نحسبون اثنيناتهم قدام نعطي وزن لكل وحدة منهم، يعني بسيطة كتير. حتى ونحن عم نوصف الواقع المؤثرات يلي عم نستعملون إلون أبعاد سياسية وأيديولوجية. هدف فاروفاكس وقرم وغيرهم مش القول انه الاقتصاد اقل اهمية من غير علوم طبيعية، بالعكس. بس الاقتصاد هو بنهاية المطاف مجال فكري منحاول من خلاله توصيف وتحليل وتغيير الواقع، وحتى التوصيف معتمد على خيار ايديولوجي او سياسي. النظرة للاقتصاد على انه علم غير مفيدة، لأنها بتقتل التنوع الفكري داخل هالمجال وبتقلل من قدرتنا على فهم المجتمع والاقتصاد بكليته. الخلاصة هي أنه الاقتصاد كواقع وكعلم هو مسألة توزيع موارد وسلع محدودة. لهيك كل إطار تحليلي أو كل حل بنطرحه هو بالفعل موضوع سياسي، يعني بفضل مصلحة معينة على مصلحة تانية. شكرا انه حضرتوا هذا الفيديو. اذا حبيتوه بليز اعملوا لايك واشتركوا بالقناة كرمال تشوفوا الفيديوهات الجاية قريبا. اذا حبيتوا فيكم تدعموا القناة على منصة باتريون لنقدر نضلنا عم ننتج هذا المضمون على المدى البعيد. شكرا.